بهذا الفيديو راح نشوف كيف بنقدر انه نثبت وجود ذكاء كوني بالاعتماد على مبادئ فيزياء الكم. كل شيء بندركه بحواسنا بالعالم الفيزيائي هو بالأساس طاقة متواجدة بفضاء واسع اسمه الفضاء الكمي وغير مرتبط بالزمان والمكان الماديين. هذا الفضاء بيحتوي على كل الاحتمالات الممكنة، ومن خلال أفكارنا وإدراكنا ومشاعرنا وحالتنا الوجودية قدرنا أنه ندمج كل الاحتمالات مع بعض على شكل واقع فيزيائي. على سبيل المثال قدرنا من خلال تجربة الشق المزدوج اللي شرحتها بفيديو سابق بأنه نرصد مجموعة الاحتمالات اللي بتواجد فيها الفوتون بأكثر من شكل. يعني قدرنا أنه ندمج مجموعة الاحتمالات اللي بتواجد فيها الفوتون ليظهروا بأكثر من عالم فيزيائي. عالم ظهر فيه الفوتون كجسيم لما راقبناه، وعالم ظهر فيه الفوتون كموجة لما ما راقبناه. بنقدر نقول باختصار أنه الوعي الإنساني هو اللي ساهم بخلق الواقع الفيزيائي اللي عم نرصده كل يوم. لولا نظرتنا الإدراكية للواقع لكان كل شيء غير موجود أصلا. يعني العالم الفيزيائي اللي بندركه بحواسنا الخمسة ما له أي وجود من دون الوعي. فالوعي كان متواجد قبل المادة ورح يضل متواجد حتى بعد زوال المادة. الوعي الإنساني مستمر وما بينقطع. هذا بالنسبة للعالم الفيزيائي اللي بندركه بالحواس الخمسة. أما بالنسبة للوجود الإنساني فالإنسان هو أيضا شكل من أشكال المادة، وطالما أنه الوعي الإنساني هو اللي أنتج الفوتون بتجربة الشق المزدوج فلا بد أنه يكون في وعي كوني هو اللي أنتج الإنسان بصورته الحالية. ممكن حدا يقول أنه هذا الكلام ما بيثبت وجود ذكاء كوني، لأنه الواقع هو مجرد موجات كهرومغناطيسية عشوائية تستجيب بشكل مباشر لإدراكنا وبتتحول لمادة، وأنه الوعي الإنساني هو مجرد وظيفة بيولوجية عشوائية. أي حدا عنده نفس الاعتقاد بنقدر نطرح عليه مجموعة من الأسئلة لنشوف إذا كلامه واقعي ولا لا. أول سؤال، شو هو مصدر الذكاء اللي مخلي قلبك عم يدق؟ رح يقول لك إنه هو جزء من الجهاز العصبي اللا إرادي. هل في أنسجة محددة بهذا الجهاز مسؤولة عن دقات قلبك؟ الجواب نعم، وهي الأنسجة متواجدة بالدماغ. من شو بتتكون هاي الأنسجة؟ من مجموعة من الجزيئات. من شو بتتكون هاي الجزيئات؟ من مجموعة من الذرات. من شو بتتكون الذرات؟ من جسيمات دون الذرية. شو هو المكون الأساسي للجسيمات دون الذرية؟ المكون الأساسي هو طاقة متواجدة بالفضاء الكمي بنسبة 99.9999%. يعني بنقدر نقول إنه المسؤول عن دقات قلبك هو ذكاء كوني متواجد بالفضاء الكمي خارج حدود الزمان والمكان الماديين. ما رح نختلف على المصطلحات. البعض ممكن يقول إنه نظرية التطور اللي بتفسر نشوء الكائنات الحية هي دليل على عدم وجود ذكاء كوني، وإنه الإنسان هو مجرد تراكم طفرات عشوائية، وهذا اللي بيفسر وجود أعضاء زائدة وأعضاء ناقصة وأخطاء بجسم الإنسان. أنا ما رح ناقش بصحة النظرية أو عدم صحتها، ولكن حتى لو افترضنا أنه هي النظرية صحيحة فهذا ما بينفي على الإطلاق وجود ذكاء كوني. أول تواجد للإنسان العاقل هو من حوالي 300 ألف سنة، وخلال هالفترة القصيرة اكتسب ذكاء ووعي قدر من خلاله أنه يخترع الصاروخ يقضي على عدد كبير من الأمراض ويعمل إنجازات عظيمة. حسب نظرية الانفجار العظيم فهذا الكون نشأ من حوالي 13.8 مليار سنة، فأكيد خلال هالفترة قدر الكون أنه يكتسب وعي وخبرة وذكاء أكبر وأعظم بكتير من الوعي والذكاء اللي اكتسبه الإنسان خلال 300 ألف سنة. فإنك تآمن بوعي الإنسان اللي عمره 300 ألف سنة وما تآمن بوعي الكون اللي عمره أكثر من 13 مليار سنة هو تناقض واضح وافتراض غير منطقي على الإطلاق. لما تآمن أنه المادة هي كل شيء بالكون فأنت عم تظلم حالك لسببين. السبب الأول، لما تكون المادة هي كل شيء بحياتك فرح تعيش بخوف وقلق مستمر، لأنه المادة مهددة بالزوال مثل ما بنعرف. مستحيل تعرف معنى السعادة لأنه الخوف والسعادة ما بيجتمعوا مع بعض. السبب الثاني، أنت عم تحرم حالك من عالم هائل من الإمكانيات المتواجدة بالفضاء الكمي واللي بتشكل حوالي 99.9999% من الواقع. من السخرية والجنون تركيز الاهتمام على 0.00001% من الواقع المادي وتجاهل 99.9999% منه. الجسد المادي للإنسان بيتكون من نفس العناصر اللي بتشكل بقية الكون، واللي بيحرك الإنسان هي القوة الواعية المتواجدة خارج مجال الجسد وخارج حدود الزمان والمكان الماديين. طالما أنه موجات الطاقة المتواجدة بالفضاء الكمي بتحمل معلومات وبتنظم وظائفنا البيولوجية، فمن الطبيعي الإشارة للفضاء الكمي باعتباره ذكاء غير مرئي، وهذا الذكاء نظم نفسه على شكل مادي. المجال الكمومي أو الفضاء الكمي هو عبارة عن طاقة كامنة غير مرئية قادرة أنه تنظم نفسها من الطاقة للجسيمات دون الذرية للذرات للجزيئات للمادة. هذا الذكاء بينظم الجزيئات على هيئة خلايا، بينظم الخلايا على هيئة أنسجة، وبينظم الأنسجة على هيئة أعضاء، وبينظم الأعضاء على هيئة أجهزة، وبينظم الأجهزة على هيئة جسد حي. بمعنى آخر الطاقة بتقلل من تردد الاهتزاز تبعها حتى تظهر لنا على شكل مادة صلبة. هذا هو الذكاء الكوني اللي بيمنح الحياة لهذا الكون ولكل شيء فيه بما في ذلك أنا وإنت.
هذا العقل الكوني بيمنح الحياة لأي شيء مادي، بيخلي قلوبنا تنبض ومعدتنا تهضم الأكل، ومسؤول عن عدد لا يحصى من التفاعلات الكيميائية بالثانية اللي بتصير بكل خلية. هو نفس الوعي اللي بيخلي الأشجار تكبر والفواكه تنمو، وبيساهم بتشكيل عدد هائل من المجرات. الوعي الكوني مدرك بذاته، مدرك بقدرته على التحرك والتصرف داخل الكون المادي، بيلاحظ كل شيء ومدرك لأفكارنا ومشاعرنا وسلوكياتنا ورغباتنا. بنفس الوقت طالما أنه الإنسان بيتكون من نفس عناصر الكون اللي بينتمي له، فهذا يعني أنه الكون بيمتلك نفس الوعي اللي بيخلينا نحن البشر أيضا أشخاص واعيين ومتيقظين. يعني هذا الذكاء متواجد بداخلنا، مدرك لأفكارنا ومشاعرنا وبيوجه تصرفاتنا. النتيجة أنه ممكن اعتبار هذا الوعي شخصي وعالمي بنفس الوقت. الوعي اللي خلق الحياة واللي نظم كل وظيفة من وظائف أجسادنا لنضل على قيد الحياة، واللي عبر عن هذا الاهتمام العميق فينا، لا يمكن أنه يكون إلا حب نقي. لما نكتسب خصائص هذا الوعي منصير أشخاص مبدعين، ولما نتجاوب مع هذا الذكاء الكوني المحب منصير مثله. هذا الذكاء رح يستجيب لنا على شكل أحداث مدهشة تتناسب مع الأفكار اللي منبثها للفضاء الكمي. لما تتوافق إرادتنا مع إرادته، وعقلنا مع عقله، وحبنا للحياة مع حبه للحياة، فنحن عم نساهم بتمثيل هذا الوعي على الأرض، وعم نتحول لقوة سامية بتتجاوز الماضي، بتعالج الحاضر، وبتفتح الأبواب للمستقبل. بالفيديو القادم رح نتعرف على فوائد الامتنان بالاعتماد على مبادئ فيزياء الكم. كالعادة بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.